اي لوجو من دول 1000 جنيه. ده المفروض لوجو فرق كوره. كل واحده تعرفه صح هتاخد عليه 50 جنيه. خلاص كده، يلا نبدا. اول واحد بسم الله. لا لا مش عارف لا برضه مش عارف. انا برضه عارف. والله لا اله الا الله. لا اهبط. مش عارف. مش عارف برضه. اهبط. احنا ما بنفهمش في الكوره خالص. طب هخلي كل واحد 1000 جنيه. اي لوجو من دول 1000 جنيه. مش عارف. لا 1000 جنيه. 1000 جنيه. والله ما اعرف. والله ما اعرف اي حاجه. ده مكتوب عليه 1967. لو جاوبته صح هتكسب 1967. الله اكبر يا حلاوه. ها يلا يا عم الحاج، يلا يا عم الحاج. اتفضل يا باشا بره الكتف.